مو كل شخص ترى تعوفه على هواك ومن ترجع ترى ينتظرك. راح نصير حالنا حال القطار، ما ينتظر الما ينتظرنا، ما ننتظره احنا، وما نمد للشخص حاط ايده بجيبه ما يمدها لنا. ترى نتعامل بعد بالمثل. تحبون نحبكم، تهتمون بينا نهتم بيكم، تجفون احنا همنا نجفي ونكون بعيدين عنكم. الدنيا ترى ما تسوى، خلونا نعيش حياة بعيدة كل البعد عن الهموم. ولا تعذب أحبابك، واللي لقى شخص يحبك ويخاف عليك حبه. في هذا الزمن نادر ما تلقى شخص يخاف عليك ويريدك دون مقابل، لأن هواي أشخاص استغلونه، استغلوا طيبة هذا القلب. ومو عيب أنت طيب قلب، خلك طيب على طول. واللي الله سبحانه وتعالى باعد عنك هذا الشرير، لأن الطيبون للطيبات والخبيثون للخبيثات. لا تندم على أي شخص عافك، هو الخسران، وخلك ثابت على طيبتك وعلى مبدأك. نزار الفارس، وفي الإخراج المبدع صهيب كريم. دنيا ما مرتاح بيها. الله.